اجا الفلوس التاعي قينونح، امشي وعرف، لازم تخرج كيما ابوك، ويبداو الناس تاع القبيلة يقولوا هذا الفلوس وليد المشقف. جنابي ضروني بابا. سعدي بوليدي، هذو اللي راك تشوف فيهم كامل كيما راهم هما قبيلة السراديك، وأنا نحكم فيهم، وكي نقيبس أنا بعد عمر طويل وعريض تولي انت هو سيد القوم. أما لا حمر لي وجهي وبالك تخرج حاكم أنوش وتبهدلني في قبري. سمعوني مليح، الجمعة الجاية راح نختن وليدي الفلوس، وبالكم تحضروا بلا توسة وفلوس. المصفارة تاع مرتي هي اللي تشد التوسة تاع النساء، وأنا نشد التوسة تاع الرجال، ومن غير 200 mille الخضرة ما نقبل حتى واحد يحفس على الحصيرة ويدخل للدويرة، خاطرش ما جيت نولدو ونكبرو حتى شاب شعري بيه بالضفيرة. يا طبيب الختان، لو كان نسمع وليدي قال غير اي، ولا هبطت دميعة على خدو، ولا حسب شوية تاع سطر، حرام ما تغي حفرت لك قبرت ودفنتك حي. بصح يا سيدي المشقف، شكون هذا اللي تختنو وما بكاش؟ الفلوس مش كيما توما. بالعقل عليك، واك مش وليدك راك سارقو. لازم تختنو silencieux، دبر راسك لا بغا بالليزر ولا الذكاء الاصطناعي، المهم الفلوس يتختن وهو يضحك. وعس انت تعيبو، النسل تاع المشقف لازم ما ينقطعش، المهم لازم يبرى بالخف، بان ندربو يركب فوق الحمير، وكل ما يكبر شوية نطلع على المستوى، من بعد البغوله ومن بعد العواد. احصوا مليح على هذا الفلوس كيف راه درك، نتحداكم بعد 10 سنين راح نرجعوا مشقف اس 2، هو اللي راح يحكم كاع المكان. وعصوا رواحكم قسما عظما نذبحكم كيما راكم عليه. يا ودي يكبر ويدلك الطيحه في الحلقة التالية. سمعي انتي، ادخلي القناة تاع ام وليد وطيبي له كاع المواكل اللي يسمنوه ويكبروه بالخف كيما المقارون ومشتقاتها. وما نعاودش، ميسي في المونديال تاع قطر رفد كأس العالم، وانايا نرفد طفل العالم فلوسي. سراديك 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 سراديك. صح كاين différence بينك وبين ميسي، هو يدير ستيك و déodorant وانت jamais سمحت بيهم. اف ثقبت طبقة الاوزون.